السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا فيكم أصدقائنا المتابعين في هذا الفيديو المخصص لقراءة سريعة لأهم السيناريوهات المصاحبة لقرار الفائدة على الدولار الأمريكي الصادر عن الفيدرالي الأمريكي اليوم الأربعاء الموافق 21 سبتمبر 2022. تترقب الأسواق اليوم الأربعاء قرار الفيدرالي الأمريكي حول قرار الفائدة، ومن المقرر أن يعقب ذلك مؤتمر صحفي لرئيس الاحتياطي للتعليق على هذا القرار، وهو ما سيكون له تأثير قوي بتحركات الدولار الأمريكي وبعض السلع الأخرى كالذهب وسوق النفط، بالإضافة لسوق الأسهم الأمريكية وأسواق العملات الرقمية. ومن اجتماع الفيدرالي الأمريكي الأخير وقرار رفع الفائدة بنحو تقريبا 75 نقطة أساس، ظهرت العديد من البيانات الاقتصادية المهمة واللي كان لها تأثير قوي على تحركات الدولار الأمريكي والعملات الرئيسية ومختلف الأسواق، وتدعم استمرار قيام الفيدرالي الأمريكي بتسريع وتيرة رفع الفائدة هذا الشهر. وعلى رأسها بيانات التضخم واللي شهدت انخفاضا وصل لمستوى 8.3%، وهو أكثر من المتوقع اللي كان 8.1%، الأمر اللي بيضع التكهنات على أعتاب قرار رفع الفائدة اليوم. هذه البيانات الاقتصادية الأخيرة بتوضح استمرار تحسن الأوضاع بسوق العمل واستمرار التضخم الأمريكي المرتفع بالرغم من تراجع نسبه، وهو ما سيزيد الضغوط على الفيدرالي الأمريكي نحو الاستمرار في تسريع وتيرة التشديد النقدي خلال الفترة المقبلة، بحيث يتمكن البنك من كبح معدلات التضخم المرتفعة للغاية وتعزز فرص رفع الفائدة بنحو 100 نقطة أساس خلال اجتماع اليوم. في الفترة الماضية تحدث الكثير من أعضاء الفيدرالي الأمريكي خلال الفترة الماضية حول تسريع وتيرة التجديد النقدي للسيطرة على التضخم المرتفع، وبخاصة مع استمرار تحسن أوضاع سوق العمل وعدم تضرره بقوة من رفع الفائدة خلال الاجتماعات الماضية. وفي هذا الإطار أكد محافظ الفيدرالي الأمريكي جيروم باول خلال منتدى جاكسون هول بأن الفيدرالي على استعداد لبذل قصارى جهده واستخدام الأدوات اللازمة من أجل السيطرة على التضخم المرتفع، وهذا يؤكد استمرار الفيدرالي في تسريع وتيرة رفع الفائدة. وفي الوقت ذاته أكد عضو الفيدرالي الأمريكي إيفانز خلال تصريحات سابقة بأن التضخم مرتفع والأوضاع في سوق العمل قوية للغاية، وإنه الأوضاع في سوق العمل ممكن تشهد بعض التباطؤ، بالإضافة إنه الفيدرالي الأمريكي بيرفع الفائدة بوتيرة سريعة للغاية، وإنه سوف نحقق مهمتنا عندما نعود التضخم إلى مستويات 2%. السيناريو المتوقع لقرار الفائدة الصادر عن الفيدرالي الأمريكي المرتقب، هناك أكثر من سيناريو لقرارات الفيدرالي الأمريكي، يتمثل الأول في قيام الفيدرالي الأمريكي برفع الفائدة بنحو 75% فقط، كما أنه الفيدرالي الأمريكي ممكن يؤكد بأن خيار تجديد السياسة النقدية بشكل أكبر سوف يعتمد على البيانات الاقتصادية المقبلة، وبخاصة مع تعزيز مخاوف الركود الاقتصادي. وفي هذا السيناريو ممكن نلاقي أنه تأثير إيجابي مؤقت للدولار، ولكن بعد امتصاص الأسواق للقرار وبالتزامن مع المؤتمر الصحفي لمحافظ الفيدرالي الأمريكي جيروم باول، فقد نشاهد انخفاضا ملحوظا للدولار وارتفاعا لكل من الذهب والعملات الرقمية، وهذا السيناريو هو الأرجح في الوقت الراهن. بينما السيناريو الإيجابي للغاية للدولار الأمريكي هو قيام البنك برفع الفائدة بنحو 100 نقطة أساس والتلميح لمزيد من رفع الفائدة بكل قوة إذا استمر التضخم بالارتفاع، وهذا السيناريو يعزز شراء الدولار ويجعل المستثمرين يبتعدون عن الاستثمارات الأخرى كالذهب أو العملات الرقمية أو الأسهم الأمريكية. وهذا السيناريو غير مرجح حاليا، ولكن قد يحدث بخاصة مع استمرار التضخم المرتفع قرب أعلى مستوى له منذ بداية الثمانينيات. وبهيك انتهينا قراءة سريعة لأهم السيناريوهات المصاحبة لقرار الفائدة الصادر عن البنك الفيدرالي الأمريكي. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين، نيابة عن الأستاذة وسام المصري من قسم الأخبار. نلتقيكم إن شاء الله في فيديوهات أخرى، وشكرا لكم.